Très bien. في كنا وصلنا آخر مرة. اش من عرفت لا كونسوماسيون اش من بوان ها donner l'élasticité consommation revenu. Je pense l'élasticité consommation prix, c'est ça? C'est une élasticité consommation prix? Hein? Donner consommation revenu. Est-ce qu'il y a d'abord l'élasticité consommation prix? Consommation prix, mais de neige. Est-ce qu'il y a deux élasticités? L'élasticité consommation revenu, c'est bon? La proportion marginale, la proportion moyenne à consommer, c'est ça? Et bien, on va voir l'élasticité consommation prix. Donc, l'élasticité consommation revenu, quand on reçoit la sensibilité d'ILH, la consommation revenu. اش كتعطينا l'élasticité لا اش كتعطينا علاش كنحسبوها ماشي ها كتعطينا ليبارن لا ماشي لابار l'élasticité كتعطينا la sensibilité ما كتراجعوش الدروس ديالكم كتعطينا la sensibilité de la part a dit que c'est la proportion moyenne. Donc on a l'élasticité. L'élasticité كتعطينا la sensibilité de la consommation suite à la variation des revenus. Le degré de variation de l'élasticité. أشي طرا الاستهلاك مثل تغير مثلا الدخل بواحد النسبة معينة. وكنشوفوا واش l'élasticité il est faible ولا il est forte. C'est bon? Donc مثلا عندنا l'élasticité consommation revenu كاين اكبر من واحد اش كتعني الا عندنا اكبر من واحد نو ماشي فيبل كتعني فورت l'élasticité forte يعني هنا لا دوموند il est sensible لو ريفوني يعني اذا تغير مثلا الدخل 10% طلب هنا على واحد المنتوج مثلا معين كيقد يتغير بكثر من 10%. هنا فاش كنقول l'élasticité forte يعني معدل التغير ديال الاستهلاك سي بون مثلا حسبتي معدل التغير ديال الاستهلاك لان ليلاسيسيتي هو معدل التغير ديال الاستهلاك مثلا لو قلنا هو لو تو دو فارياسيون ولا لا فارياسيون اون بورسونتاج لا فارياسيون اون بورسونتاج ديال لا كونسوماسيون على لا فارياسيون اون بورسونتاج ديال الدخل. الا مثلا تغير الدخل ديالي ب 10% تزاد ب 10% الوغ الاستهلاك على واحد المنتوج معين تزاد ب 20% الوغ غادي نلقى بان لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي ايتي ايغال ا 2 supérieur à 1 donc هنا l'élasticité forte علاش لانه الدخل ديالي تزاد ب 10% ملي تزاد الدخل ديالي ب 10% سي بون انا زدت الاستهلاك على واحد الماده ولا على واحد المنتوج بواحد النسبه كيديباس 10% 20% دونك هنا غنقول بانه الاستهلاك على هذا المنتوج il est trop sensible لو ريفوني ديالي الا الدخل تزاد يتزاد الوغ كو الا كان العكس مثلا الا كانت l'élasticité كونسوماسيون قل من واحد يعني اش مثلا الدخل ديالي تزاد ب 10% وهذاك لو بيان تزاد الاستهلاك ولينا ب 5%. الوتيره باش تزاد الاستهلاك ديالي هنا قل من الوتيره باش تزاد الدخل. دونك هنا شحال غيعطيك 5 على 10 هي 1 على 2 هي 0.5 قل من 1. دونك هنا l'élasticité il est faible غالبا دونك l'élasticité forte l'élasticité faible. دونك كاين دي بيان اللي غنلقاو فيهم l'élasticité forte وكاين دي بيان اللي غنلقاو فيهم l'élasticité faible. نفس الشيء دابا غادي نديرو سي لا ميم شوز سوف كو هاد المره l'élasticité كنحسبوها في جوج حالات كنحسبوها يعني ما بين الاستهلاك مثلا هنا والدخل ولا كاين واحد l'élasticité اخرى هي اللي باقينا هي l'élasticité كونسوماسيون بري ولا دوموند بري. العلاقه ديالها تقريبا نفس العلاقه حتى هي سي كوا هي لا فارياسيون ولا لو تو دو فارياسيون ملي كندير فارياسيون بورسونتاج راه هو لو تو دو فارياسيون معدل التغير فارياسيون بورسونتاج دو لا كونسوماسيون
Là, la variation en pourcentage de revenu. Là, c'est revenu. On a le prix. Pardon. Variation en pourcentage des prix. Hein? On a le prix maintenant. Le bien. Le prix ديال واحد le prix moyen. Donc qu'est-ce que تساوي؟ كتساوي C1 moins C0 على C0 fois 100 علاش؟ على P1 moins P0 على les prix هادو fois 100. وعلى آخر كتساوي C1 moins C0 إلا حيدنا 100 على C0 fois P0 على P1 moins P0 ولا كتساوي C1 moins C0 على P1 moins P0 fois P0 على C0 كتساوي C1 moins C0 على P1 moins P0 fois 1 sur C0 P0. C'est bon? Et il y a la variation de C, la variation de P fois 1 sur C sur P. Elle dit ça à la table. Variation de C à la variation de P fois 1 sur C à la P. Ah? علاش قلبتها بحال هكا؟ هذه هي بي على سي، هي بي ولا بي على سي. انا علاش درت هذه الكتابه باش يبقى الترتيب. سي على بي ديما دونك باش تعقل سي على بي، لا فارياسيون سي على فارياسيون دو بي فوا 1 على سي ولا هي فارياسيون دو سي على فارياسيون دو بي فوا بي سور سي. سي بون؟ نورمالمون هذه المشتقق، الاشتقاق ما كتقراوش ياك؟ اشتقاق ديريفي. مثلا عندي une fonction de demande هذه هي C prime. C prime par rapport à P fois 1 sur C sur P. اشتقاق اللي كانت عندك مثلا اشتقاق لان احيانا من بعد مثلا كنقد نعطيك لا فونكسيون دو لا دوموند. لا فونكسيون دو لا دوموند مثلا تعطيك مثلا لا فونكسيون دو لا دوموند ولا دي ولا كتساوي اف بي. انا كنعرفوا دي هذه كتسمى لا فونكسيون دو لا دوموند. T est égal FP. مثلا عندك DFP est égal à moins 2P plus 3. C'est bon? Mais quand je dis que tu le coefficient d'élasticité, élasticité, مثلا ديال la demande ولا ديال la consommation par rapport à P, là كتخدم بالاشتقاق ديال الدالة كتقول هو المشتقة ديال هاد الدالة D prime par rapport à P fois P sur C. هنا ملي كنهضر على P كنهضر على P0 C0. كنشد المشتقه ديال الداله هنا في هذه الحاله ما درتوش الاشتقاق لا. المشتقه ديال هاد لا فونكسيون هادي بحال نتوما غادي كتبيع بالنسبه لكم هو اكس. المشتقه هو ناقص جوج. ناقص جوج في بي 0 على سي 0. بي 0 عدد كيكون عندك، سي 0 عدد كتضربو في ناقص جوج كيعطيك لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي. هذه طريقه اخرى باش نحسبوا الكوفيسيون ديال لاسيسيتي. نتوما دابا ما يمكنش نعطيوكم الفونكسيون ديال الاشتقاق ديالها. علاش؟ لانه ما قريتوش الاشتقاق. سي بون. ولاني في الدوزيام اني الا لقيتو هذا العام الاشتقاق نقد نعطيكم مثلا فونكسيون بحال هكايا وديروا الاشتقاق. يعني يمكن نحسبوا بالاشتقاق كدير المشتقه ديال الداله وتسميتو. المهم تقراو الاشتقاق في الرياضيات اكسيتيرا. المهم نتوما غادي ديروا هاد لا فونكسيون هادي عندكم هنا، ما غاديش ديروا المشتقه، ما غاديش نخدموا بالاشتقاق ديال لا فونكسيون دو لا دوموند. دونك هذه الطريقه باش كنحسبوا. المهم هنا هذه ديمونستراسيون بليز. هنا بحال عندك ما هي المهم تعرفها هذه طود فارياسيون تسد هذه على هذه اكسيتيرا. سي هذا ما عندكم نديروا بهادشي. سي بون. هذا اتونسيون ماشي بحال الاخر ليلاسيسيتي كونسوماسيون ريفوني كنا كنديروا لا بروبورسيون ياك موين ولا مارجينال وحده فيهم. وحده كنقسموا على وحده. شنو هي؟ كنضرب مارجينال ياك على موين بي ام سي. هذه ما فيهاش مارجينال وموين حيت ما عندناش لي بروبورسيون هنا. ما عندناش هاد مارجينال وموين هادو ديال الدخل ديال لو ريفوني كونسوماسيون. لان هاد بي ام سي اش كتعني وهذه كتعني فارياسيون دو سي على فارياسيون دو ار، وهذه كتعني سي على ار. هنا ما عندناش ولا دومون. يعني طلبت منك الكوفيسيون ديال لاسيسيتي بري ما غاديش تحسبهم بهذه الطريقه، ولكن طلبت منك الكوفيسيون ديال لاسيسيتي ريفوني تقد دير العلاقه ديال لاسيسيتي ولا تقد تخدم بهذه العلاقه ديال اللي عندك البي ام سي ا بروبورسيون موين و مارجينال. هنا لا ما عندناش لا بروبورسيون موين و مارجينال. دونك هنا كنحسبوها بهذه الطريقه هذه. دونك هذه لا فاسون بور كالكولي لا مانيير بور كالكولي
le coefficient d'élasticité prix. اش كيعطينا le coefficient d'élasticité حتى هو نفس الشيء. le coefficient d'élasticité حتى هو يا اما يكون بوزيتيف يا اما يكون قد يكون يساوي واحد نظريا، ولكن غالبا يا اما كيكون بوزيتيف يا اما نيجاتيف. باردون، يا اما supérieur à 1 يا اما inférieur à 1. وهو جينيرالمون il est négatif. غالبا le coefficient d'élasticité هذا ديال لا دوموند نيجاتيف pour les biens normaux. علاش؟ لان لي بيان نورمال ملي كيتزاد مثلا لو بري ديالهم لا كونسوماسيون اش كيطالع كتنقص. سي بون، دونك واحد غيتزاد مثلا ملي كتلقى لو بري لو تو فارياسيون ديال البري ملي كتحسبو كتلقى مثلا لو بري تزاد ب 10%. الا كان لو بيان نورمال الطلب عليه غينقص، الا كان شي بيان سوبيريور اللي في فيبلان اللي شفنا لي بيان سوبيريور واخا كيتزاد لو بري ديالهم كتلقى الاستهلاك عليهم كيتزاد. ويني ان بيان الا ما كانش ان بيان سوبيريور ولا ان بيان انفيريور تتلقى لا ريلاسيون اللي انفيرس. الا عندك هنا بلس هنا تيوليهاش لا كونسوماسيون تتنقص، مثلا تتولي لا كونسوماسيون موان 20%. Donc lorsque les prix ont augmenté de 10%, la demande sur le bien en question il a baissé de 20%. يعني ملي غتحسب الكوفيسيون شحال غتلقاه؟ غتلقاه موان 2. هنا اش كتولي كتقارن؟ هنا هاد العلاقه كتولي كدير القيمه المطلقه باش تشوفوا سوبيريور 1 ولا انفيريور 1. دونك القيمه المطلقه ديال هذا هو 2، القيمه المطلقه ديال هاد الكوفيسيون هي 2 كبر من 1. دونك ليلاسيسيتي لي فورت. الا بغيت نقابل هنا في الكاد ديال ليلاسيسيتي كونسوماسيون بري ديما خصني ندير القيمه المطلقه عاد نقابل مع 1. دونك اش كتعني هنا؟ علاش فورت؟ لانه ملي تزادوا لي بري ب 10% لا دوموند نقصات بشحال؟ نقصات ب 20%. Donc هنا la demande il est élastique, il est sensible. C'est bon? Il n'est pas élastique, il est faiblement élastique ou il est moins sensible, mais qui est inférieur à 1. بحال مثلا هنا تزاد ب 10%، الحاله الثانيه مثلا تزادوا لي بري ب 10% ونقص الاستهلاك ولا ينقصها ب 5%. دونك هنا غنلقى مثلا هي شحال هذه ناقص 0.5. القيمه المطلقه ديالها هي 0.5، هي قل من 1. دونك لاسيسيتي لي فيبل. يعني كنقولوا واخا زدنا الثمن لا دوموند غتنقص على هذا لو بيان، ولكن غتنقص غير ب 5%. الثمن نطلعوه ب 10% والطلب غينقص ب 5%. المقاولات تيخدموا بهذا لي كوفيسيون ديال لاسيسيتي بزاف قبل ما يبدلوا الثمن لاي برودوي. مثلا حنا بغينا نطلعوا مثلا الثمن على واحد المنتوج، سي تري امبورطون انك تعرف قبل باش دونك لا ديسيزيون. شنو هي لا ديسيزيون؟ واش نطلعوا الثمن ولا ما نطلعوش؟ هنا على حسب لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي. الا كان ليلاسيسيتي فورت، يعني اشنو هي ليلاسيسيتي فورت؟ لا دوموند اللي ترو سونسيبل. في النظر ديالكم نطلعوا الثمن ولا ما نطلعوش؟ حنا ما نطلعوش الثمن، لانه الا طلعتي الثمن لانه حنا فاش كنربحوا؟ ملي كنبيعوا فاش كنربحوا؟ كنربحوا بجوج حوايج. شنو هو لو شيفر دافير دو لونتربريز؟ المبيعات ديالنا شنو هو؟ لا كونتيتي اللي كنبيعوا نضربها فاش؟ في الثمن. شحال تتبيع؟ الثمن. الا طلع هذا وطلع هذا مزيان ولا ما مزيان؟ بعتي المبيعات باش يطلعوش خص تلعب، يا اما كتلعب على هذا يا اما كتلعب على هذا يا اما كتلعب عليهم بجوج، وكاينه واحد لا ريلاسيون بهم بجوج. مثلا يقد انت تهودتي الثمن كاع، هودتي الثمن، ولكن هاد الثمن انت واخا غتهودو لا كونتيتي هاد الثمن مثلا انت كتقول انا غنقص دونك غتضيع في الثمن، غنقص هاد لو برودوي غنحيد فيه واحد 10 درهم، ولكن الناس غيوليو كيشريو بزاف دونك غتربح حاجه. دونك هنا لا فارياسيون مثلا tu as baissé le prix de 10%, mais la quantité il a augmenté de combien? De 20%. دونك هنا ملي غتجي تحسب الكوفيسيون ديال لاسيتي غتلقى موان 10 تحت، وهنا شحال؟ بلس 20. شحال كتعطي هذه؟ كتعطي موان 2. القيمه المطلقه ديالها هي 2، يعني لاسيسيتي لي فورت. دونك سي لاسيسيتي لي فورت، الا كانت لاسيسيتي فورت تا انتيري دو بيسي لو بري. ما تطلعش الثمن، خصك تنقص الثمن. علاش؟ لان لا دوموند ديالك لي سونسيبل بور لي بيان لي سونسيبل لو بري
يعني شنو هي لا دوموند اللي سونسيبل؟ يعني الناس كيردوا بزاف البال الثمن وكيهمهم الثمن، هذه هي ليلاستيسيتي. دونك لي سونسيبل الناس اللي سون سونسيبل لا فاريابل ديال لو بري، الا غيرتي الثمن بشويه تتجاوبوا معاه، هذه هي ليلاستيسيتي كتعطينا. دونك الا نقص الثمن غيتجاوبوا بزاف ايجابيا، يعني غيبداو يشريو واش بزاف. الا ما طلعتي الثمن واحد النسبه كبيره فيهم غتهرب، دونك غادي تضيع فاش في لا كونتيتي. دونك الا كانت l'élasticité forte, on n'a pas intérêt à augmenter le prix. Le contraire, on a intérêt à baisser le prix. Oui, quand est-ce qu'on a intérêt à augmenter le prix? Hein? Il a quand l'élasticité faible. Tu نقول أنا غنزيد الثمن، ولكن la plupart ديال les clients ما كيردوش البال الثمن، واخا يتزاد ما غيتسوقوش. فهمتي دابا المعنى؟ دونك parce que là ils sont pas trop sensibles. كاين ناس sensibles والاغلبيه فيهم ils ne sont pas trop sensibles. يعني مالغري انني غنزيد لو بري مثلا ب 10%، هي كاينين شي وحدين غيهربوا ليا، واني يلاه واحد 7% اللي غيهربوا ليا. دونك هنا لو بري غير لا دوموند هنا لو بري زدتوهاش، زدت لو بري ب 10%، لا دوموند سي فري نقصات، وين نقصات بواحد الوتيره اقل، نقصات ب 7%. دونك غنبقى نربح في لو بري. سي بون. دونك ما غنحسب ليلاستيسيتي هنا شحال غتلقى؟ لاستيسيتي غتلقى موان 0.7، لا فالور ابسولو ديالها هي 0.7 قل من واحد، هي ليلاستيسيتي فابل. دونك ملي كتكون عندنا ليلاستيسيتي فابل ولا دوموند انيلاستيك، هنا on a intérêt à augmenter. Tu peux augmenter le prix. علاش؟ لأنك نقول بأنه les clients ils ne sont pas trop sensibles. Donc quand est-ce que les clients sont trop sensibles? Quand une variation de le prix, ça va engendrer une variation de la consommation plus importante. Tu vas varier le prix de 10%. C'est bon, la demande, il va varier T plus epsilon, avec epsilon maintenant positif. يتزاد بواحد النسبة أكبر. أنت نقصتي مثلا زدتي لو بري ب 10%، لا دوموند غتنقص بكثر من 10%، غتنقص مثلا ب 11 ب 12 13 20 ولا 100% ولا. دونك هنا تا با انتيغي دو انك تطلع لو بري. دونك هذا علاش كنحسبوا الليله وني هاد ليلاستيسيتي ماشي كنحسبوها واحد المره. هي دابا حنا كنديروا هنا حنا حسبنا دابا مثلا هنا في لي زيكزامبل كنحسبوها مره واحده، ما هي باش تكون عندك فكره على ليلاستيسيتي، لان ليلاستيسيتي هي اللي كتعطيك اش غدير، كيسكو تو فا فير. دونك خاصك بزاف كيما كنديروا في ستاتيستيك، تو دوا كوليكتي لي دوني. سي بون. يعني مثلا انا جو في كوليكتي غندير واحد طابلو ستاتيستيك اللي غيكونوا عندي فيه دو فاريابل. غناخذ شنو هما هاد لي دو فاريابل اللي غناخذ؟ مثلا عندي لو طون، لو طون عندي حنا دابا كناخذوا حنا 0 1 باش نحسبوا الكوفيسيون ديال لاسيسيتي. سي بون. البارح واليوم مثلا على لا بيريود بريسيدونت واليوم، وين هو ما يمكنش انت تحكموا على لاسيسيتي واش فورت فابل من دو طون. انت خدتيها دو طون وحسبتي الكوفيسيون ديال لاسيسيتي غتقول فابل، ونورمالمون خاصك بزاف ديال لي دوني باش يكون لي ديسيزيون ديالك كيبازيو على دي زانفورماسيون اللي هو صحاح، لان هنا كنلعبوا بلي شيف. دونك انا ما غناخذش 0 غناخذ 0، غناخذ بزاف، غنرجع مثلا غناخذ عام، غناخذ 12 موا ولا 24 موا ولا 36 موا، ما حدك كتاخذ بزاف ديال لي دوني، ما حد المعلومات ديالك كتكون اكثر صحه. مثلا غنقول لها 3 سنين كامله غنرجع، ولا غنرجع عامين كامله اللي قبل، كل شهر غنحدد مثلا غناخذ 0 1 2 3 حتى 36 موا قبل، غنبقى نرجع. يعني مثلا هذا لو موا اكطويل مثلا انا راجع ماشي بالضروره هنا 0 1، مثلا ناخذ ام موان 1 ام موان 2 ام موان 3 ام موان 4 ام موان حتى الام موان 36. كل شهر كنقول ها لو بري اللي كان عندي، ها الطلب اللي كان عندي، شحال بعت فيه، ها لا كونسوماسيون اللي عندي، ها لو بري اللي عندي، ها كونسوماسيون. وكنحاول نحسب بوغ شاك دو بيريود اش كنحسب لو كوفيسيون دي لاسيسيتي. كل ما بين هنا وهنا شحال كان الكوفيسيون، ما بين هنا وهنا شحال كان الكوفيسيون، ما بين هنا وهنا شحال كان كيولي عندي كيولي عندي بزاف ديال الكوفيسيون ديال لاسيسيتي. ومن بعد اش خصني ندير؟ شي ستاتيستيك، علاش شو ستاتيستيك فاش كتخدم، ومن بعد غنحسبهاش اون موين، غنحسب واحد المتوسط ديال الكوفيسيون ديال لاسيسيتي.
هذاك المتوسط ديال الكوفيسيون ديال لاسيسيتي هو اللي غيعطيني فكره على كيفاش دايره لي لاسيسيتي ديال لا دوموند بري عندي انا بالنسبه للوكا ديال لو برودوي ديالي. سما عاد نقدر نقول واش لاسيسيتي فورت ولا لاسيسيتي فيبل اكسيتيرا. دونك ما يمكنش تحسب على اللي لقيتي مثلا حسبتي لا موين ديال لاسيسيتي ولقيتها كتساوي مثلا 1.5 لا فالور ابسولو ديالها، دونك هنا كتعرف بان لاسيسيتي عندك فورت. دونك هنا t'as pas intérêt à augmenter le prix mais t'as intérêt à baisser le prix. تنقول la demande ديالي est sensible. الناس ils sont sensibles le paramètre prix. Donc si jamais je change le prix d'un epsilon, la demande il va baisser d'un epsilon plus t ولا مثلا. C'est bon. Donc هذا هو علاش كنحسبوا l'élasticité consommation prix. Parfois là عندكم واحد l'application وparfois كاينه ثاني ce qu'on appelle l'élasticité croisée. عرفتوا واش كاينه عندكم تما في البوليكوب ولا لا؟ لا فورمول ديال سيليكون l'élasticité croisée شنو هي؟ l'élasticité croisée هو كنحسب l'élasticité la sensibilité ديال واحد لو بيان par rapport le prix ديال un autre bien كتسمى l'élasticité croisée. مثلا غادي نحسب la variation ديال D على D0 ديال le bien X par rapport à la variation de P0 ديال le bien Y. Donc كنشوف مثلا ملي كيتغير لو بري ديال واحد لو بيان اش كيطرا الطلب ديال واحد لوطر بيان. اشنا هو هنا السؤال؟ عندكم شي سؤال ولا عندكم شي لبس؟ هنا في الاول كنا كنحسبوا لا فارياسيون ديال لا دوموند لو بري بور لو ميم بيان اكس. دابا نقدروا نحسبوا لا فارياسيون ديال لا دوموند ديال واحد لو بيان اكس ملي كيتغير الثمن ديال واحد لو بيان يغريك. اش ما فهمتيش مازال؟ حيت في الاول كنا كنحسبوا هاد لي فاريابل كنحسبوهم بوغ اش من بيان بوغ لو ميم بيان كنا كنحسبوهم بوغ لو ميم بيان. كنشوفوا ملي كيتغير الثمن ديال واحد لو بيان مثلا هذا ملي غيتغير الثمن ديال اش غيطرا الطلب عليه. دونك هذا لو ميم بيان وين لي لاسيسيتي نقدروا نحسبوها بوغ دو بيان كي سون ديفيرون. يعني نقدر نحسب اش يطرا لا دوموند على لو بيان اكس مي كيتغير لو بري ديال لو بيان Y. سي بون؟ شنو هو السؤال؟ وي؟ لا زعما يقد يكون برودوي كونكورون. ممكن ضروري خاص تكون واحد العلاقه ما بين لي دو بيان، حيت الا ما كانت علاقه شحال غيخرج لك الكوفيسيون ديال لاسيسيتي؟ غيخرج لك شحال غيساوي زيرو. لان غتلقى واخا تبدل لو بري هاد لا فارياسيون ديال لا دوموند غتلقى ديال بي اكس نو شونج با، غتلقى كتساوي زيرو على واحد لا فارياسيون. خاص يكون بيناتهم واحد العلاقه، مثلا سوا دي بيان دو سبستيتيوشن دي بيان سبستيتويابل شنو في ليكونومي جينيرال ولا دي بيان كومبليمونتير ولا دي ملي كنقولوا دي بيان دو سبستيتيوشن فيهم حتى لا كونكورونس كما قلتي. مثلا مي تزاد الثمن ديال الحليب ديال كوباك ولا ديال سونترال دان سوبوزون سونترال دان الى اوغمونتي لو بري. حنا كوباك كنتسائلوا كنقولوا مثلا واش الناس حيت نورمالمون واش كنتظروا بانه الا تزاد الثمن ديال واحد المنافس زاد واحد لو برودوي لو بري ديال البرودوي ديالو، المنافس اخر اش كينتظر تيقول له il se peut ممكن انه هاد لي كليون غيهربوا ليهم واحد النسبه ماشي كلهم قد واحد النسبه الكليون ويجيو عندنا حنا واش الطلب على المنتوج ديالي انا تزاد مي لو برودوي ديال المنافس طلع الثمن ديالو. دونك انا غنحسب اش غنحسب الكوفيسيون ديال لاسيسيتي سي بون. دونك هنا قد غالبا في لي بيان دو سبستيتيوشن غتلقى بانه غادي تزاد الطلب ديالك مي حيت ملي كيكون ان برودوي دو سبستيتيوشن كيطلع الثمن الناس كيقلبوا على ان بيان دو رومبلاسمون. شنو هو السبستيتيوشن؟ هو ان بيان دو رومبلاسمون كنسميه رومبلا. مي تزاد الثمن ديال اللحم الناس غيمشيو لاش غيمشيو الدجاج سي بون. دونك كنتظر الا تزاد الثمن ديال الدجاج كما داك العام عاد فين كيمشيو الناس فين غيمشيو؟ يقد ننتظروا يمشيو لو بواسون ولا اصلا حنا البواسون المشكل ديالنا هو غالي. يلاه السردين ولا لقيتي ما البواسون لا بلوبار عندنا حنا البواسون غالي يعني ما كاينش السردين الناس السردين طلع لهم في الراس اما لو بواسون. دونك انا
البروتين مشى دونك كتمشي للبيض ولا تمشي لي زو جو سي با فين غتمشي سي بون دونك هنا بيان ولا لي بيان كومبليمونتير كاين بارفوا دي بيان كي سون كومبليمونتير تما دونك خاص تكون علاقه ما بين لي دو بيان شنو بيان كومبليمونتير دونك الغالبيه البيان كومبليمونتير كتكون ريلاسيون دون لو ميم سونس دونك الا نقص الثمن ديال الغازوال ديال المحروقات لي كومبوستيبل ممكن لا كونتيتي ماشي ها الكونتيتي ديال الغازوال اللي غتزاد هذا سي لو ميم بيان سي بون وين غتزاد مثلا يتقد تزادوا شراء السيارات لا كونتيتي ديال لي فواتور فوندو علاش لان الغازوال مع لي كومبوستيبل مع لي فواتور والعكس الا تزاد الثمن ديال المحروقات يقد النساج ما يبقاوش يشريو السيارات بزاف مثلا تصور دابا المبيع شي ضحى ولا المازوت كيدير 20 درهم ولا 30 درهم بنادم ما يقد كان قد واحد يقول لك انا ما نقدرش نشري السياره ايطون دوني ان لو بري دابا ديال المازوت ولا ديال ليسانس طالع بزاف تمام ما غادي دونك لي فواتور اللي عندهم ديال المحروقات قد يمشي يشري اون فواتور الكتريك دابا ديجا لي فواتور هيبريد دابا ولاو عندنا دي فواتور كي سون الكتريك ومعفيين من الضريبه لي فواتور هيبريد يعني واحد ديسي 10 ولا غتقد تلقى واحد العدد ديال الناس ديجا دابا بحال واحد كاين دي مارك اللي عندهم لي فواتور هيبريد لا خلي تسلا هذاك سي لو لوكس تسلا لو لوكس كاين ديجا تويوتا دابا عندها لي فواتور لا بليبار دابا تويوتا لي موديل ديالها دابا ديجا هذا العام عندنا في المغرب واحد العدد ديال لي كونسيسيونير دو فواتور دخلوا بحال دابا تويوتا عندها الهيبريد وكاين حتى الاخرين بدا داخل الهيبريد باقي فورد عندها الهيبريد فاش اش من موديل ايه ولكن هنا واش داخلين في المغرب واش دخلوهم حيت كاين اللي كاينين على برا ما مدخلينهمش هنا حيت ديجا باقي ما عندناش البنيه التحتيه ديال الهيبريد خص كيطلب واحد الشيء ديال البنيه التحتيه فين غتشارجي خص يكون عندك في الدار فين غتشارجي ديك لا فواتور خص يكون عندك سي بون هذا كيتسمى هادو لي فواتور هيبريد كاين المهم هذا دونك ولا لي فواتور الكتريك دونك سي كلير دونك هادشي اللي تقريبا دونك هنا نقدروا نحسبوا لي لا سيسيتي croisé il y a entre deux biens pas toujours le même et la cécité ماشي دائما كنحسبوها le même bien mais il faut qu'il y ait une relation entre les deux biens soit une relation de complémentarité c'est-à-dire les biens ils sont complémentaires soit une relation de substitution soit une relation de substitution donc ميطلع الثمن ديال اللحم اش غيطرى للدجاج سي بون نورمالمون لا كونتيتي ديال الدجاج دونك هنا تقد تطلع سي بون لان الناس يفون رومبلاسي الدجاج باش باللحم دونك غنشوفوا واحد نعم هي ماشي ولكن ماشي قضيه حنا ما كنشوفوش الا كبار شكون اللي كبار كنشوفوا الا تغير الثمن يقد الناس مثلا دابا ولينا طلع اكثر ثاني لا دوموند اش غيطرى ليها الا طلع سي بون اليوم ديجا كاين الناس اللي ما كيستهلكوش اللحم هذوك اللي ما قادينش عليه جاهم غاليه ما كيسير ولكن ثاني الا طلع الثمن ديالو يقد كاينوا شي وحدين كيستهلكوه ما يبقاوش يستهلكوه غيمشي واش يبريفير انه يمشي يشري دجاج مثلا واصلا لا الدجاج لا اللحم عندنا حنا راه يفو با اونتر بارونتيز هادشي حنا في الاستهلاك العاده الاستهلاكيه ديالنا ما احسن حاجه هو السمك اما اللحوم الحمراء راه خطيره الجهاز الهضمي ولا السمك هو اللي يعني في الكاليتي ديالو ملي السمك عندنا لو بروبليم حتى هو غادي المشكل ديالو انت دابا لا كونسوماسيون في رمضان غادي تزاد لو بري باردون في رمضان علاش غالبا الناس كينتظروا الاستهلاك كيتزاد في رمضان دونك السردي كيوصل ل 16 درهم 15 درهم سي بون الا العام اللي فات مع لا بيريود ديال كورونا اكسيتيرا كان واحد المراقبه ديال الاسعار صافي ما بعدا يعني يحاولوا دوك المتدخلين يعني في هذه القطاعات انه يحافظوا ما يخليوش الاسعار تزاد وغالبا غيكون الحل حتى هذا العام لان الناس ثاني دابا مع الحجر اكسيتيرا دونك ما يعني لي بري ما سابقا كان السردي كيوصل في رمضان 16 درهم الكيلو كان كيكون ب 8 درهم ولا ب 10 درهم حتى كيولي ب 16 درهم دونك سي حتى داك السردي كتولي صعيب انك تشريه دونك وي عندكم تما واحد ليكزامبل
d'une manière générale, etc. Donc, par exemple, prix, les quantités T1 et T2, on vous demande de calculer le taux de variation des prix des tomates ou de calculer le rapport. حسبوا لي le coefficient d'élasticité في هذاك l'exemple. C'est bon? Alors, نحسبوا في هذاك l'exemple, نشوفوا شحال كيساوي. وديروا لي la lecture. C'est bon? ديروا لي القراءة ديال le coefficient ديال l'élasticité. C'est bon? حدوا واش l'élasticité forte et faible وقول لي اش كيعني هذاك الكوفيسيون يخرج لكم اش كيعني هذاك لو شيفر هادي سي Donc là, on vous demande de calculer et lire le coefficient d'élasticité. كاين شي واحد غايب absence شحال نتوما في لاكلاس ها